أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون. واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان كان للرحمن عصيا يا الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا
قال أراغب سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا وأعتزلكم وما
ووهبنا لهم من رحمتنا وجعلنا لهم لسان صدق واذكر في الكتاب موسى وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا ووهبنا له من رحمتنا إسماعيل
وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه صدق الله.